يا صباح الورد والفل والياسمين على اجمل متابعين في الدنيا. ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ النهارده طلعنا على السطح زي كل يوم كالعاده. قلنا ايه، نفطر الطيور بتاعتنا ونغير جو. طبعا عايزه اقول لكم ان الجو تلج تلج طول الليل، بتشتي ورعد وبرق وحاجات غريبه. فجينا نطمن على الطيور بتاعتنا الصبح ونفطرهم ونشوفهم. طبعا لقينا مصيبه جوه في قلب العشه. خليكم معانا كده ما نجهز لهم الاكل ونشوف العشه بتاعتنا طلع فيها ايه النهارده. زي ما قلنا قبل كده، ابو عمر النهارده فتح لنا الشبابيك بتاعتنا. اول ما دخلنا العشه طبعا خرجنا الطيور تاكل بره، وفتح لنا الباب ده والباب دوت. وطبعا هنا الارض بتاعتهم كويسه، يعني ما هيش مبلوله ولا حاجه. شوفوا لقينا بقى ايه هنا النهارده. والله انا زعلت عليها جدا، لانها تعتبر يعني كبيره ما هي صغيره. دي بطه والله تقيله ما هي صغيره. طبعا احنا ما نعرفش دي سبب الوفاه ايه. هناخدها بقى دلوقتي ونطلع على العياده البيطريه. هناخد البطه بتاعتنا دلوقتي ونطلع بيها على العياده البيطريه. هناك طبعا بيشرحوها وبيشوفوا سبب الوفاه ايه، ويشوفوا كان عندها ايه اصلا، ويشوفوا ايه هي ماتت من ايه، بيدولنا العلاج وربنا يستر بقى. بس هما يعني الباقيين كويسين. هو المشكله فيهم بس قله الشعر، الريش بتاعه ما فيش ريش. لكن الوفاه دي تعتبر يعني ايه، تعتبر من يوم ما جبناهم من 5 شهور، تعتبر دي تالت حاله وفاه بس. فابو عمر هنا بيقول لي ده برد، ما مش عارفه بصراحه ده ايه. هناخدها كده ونروح البيطريه ونسالهم هناك طبعا ايه سبب الوفاه. سلام.